السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتبعوا معايا هذه السلسله ديال مرضى السكري. الله يشافيهم ويعافيهم. اليوم غندير واحد الكيكه بريس كتجي بحال البسبوسه، كيجي مذاقها زوين زوين بزاف. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. يلا تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وكنتمنى ينال الرضا ديالكم وشكرا. المقادير ديال الكيكه ديالنا كالتالي: عندنا واحد القياس ديال الحمراء اللي كندخل لها رقيقه محمره ديال دقيق القمح. عندي كاس ديال مندارين، عصير مندارين، نص كاس ديال زيت البلديه، جوج بيضات، كاس ديال الكوك، نص كاس ديال بديل العسل، عسل التمر، شويه ديال الملح، نسيت ما قلت لكم واحد شويه ديال اللوزيس ديال الليمون باش نحيدو به الزفر ديال البيض، واحد شويه ديال الملح، غناخد الراب، غنبقى نزيد النخاله بشويه بشويه. نزيد الخماره، غندير عليها الخل باش تفاعل. صافي هذا القياس غادي نخليها واحد شويه تشرب، عاد ديك الساعه نفرغها في المول. بعد ما خليناها ارتاحت واحد 4 دقائق غادي نفرغها في المول. بعد ما سرحتها بحال هكا غادي نزينها بهاد
الفران ديالنا راه سخون، غادي نقصوا عليه درجه متوسطه وغادي نديروها طيب العافيه تكون لتحت. من بعد ما كتطلع كنحمروها من الوجه ديالها، ديك الساعه نتلاقى بكم. الكيكه ديالي بعد ما خرجتها من الفران ها هو طابت، غادي نحاول نسكها واحد شويه بالفورشيط. وهي مازال سخونه. غادي نسقيها بعصير ديال الليمون ديال المندرين بعد ما صفيت باش ما يكونوش فيه الحبيبات. صافي غادي نخليها تشرب مزيان هاد العصير تتبرد، وان شاء الله نقطعها معكم. الكيكه ديالنا بعد ما شربت العصير ديال البرتقال وبردات، هذا هو الشكل ديالها النهائي بالصحه والراحه.